مرتبط بالثقة بالنفس والإرادة الحاضرة دائما لحتى نقدر نطور من إمكانياتنا ونوصل للمكان اللي نحن نحلم إنه نكون موجودين فيه. ونحن أكيد نتمنى لهم بأنه كل أيامكم تكون مليانة بالنجاح والتميز. أكيد رح نحكي لكم عن فقراتنا وعناوين فقراتنا المميزة اللي رح ترافقنا.